السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا عندي هنا junction، عندي هذا junction وهذا junction، هذا هنا عندي junction وهنا junction، وهذا بالنص ماكو junction، فمسدود التيار. فهسه انا سويت بعد انت ما تحتاج تفلش وما تعرف مكانه. هذا بطل مال ماي ترسته، ثقبته منه، ماشي، عبرت الماي منه اللي هو رايح صوب ال junction. فهسه شوف الماي منين طلع عندي. شوف اخوان، هذا المكان ال junction. هسه راح افلشه وتشوفونه. شوفوا، هذا مكان ال junction. شوف، تحياتي لكم وانا خادم لكم.